داير السوق اليوم؟ السوق ما كان حال، قال لي ما يلحقش، ما نكذبوش على انفسنا. الكبش راه يلحق 7 ملايين 9 ملايين، قال لي يشري ما يقدرش، ما نكذبوش على انفسنا. صح. راه خاصها تقول هذا ربع عمر هذا الكبش. حاول خاصها تقول كارتك. بنتي نعم الشهر ما جابهاش هو. والله خاصها تقول كارتك زوج الشهود باش تشري كبش. نكذبوا على انفسنا.